لو بصينا لقدرات الصاروخين دول بشكل أدق، الإكزوسات MM40 بلوك 3 زي ما قلنا مداه طويل جدا بيوصل لمئات الكيلومترات، وكمان بيستخدم طرق طيران معقدة وتكنولوجيا توجيه متقدمة عشان يبقى صعب على دفاعات العدو إنها تشوفه أو تعترضه. الهاربون وبالذات النسخ اللي ممكن تركب على الغواصات زي البلوك 2 بيدي قدرة ضرب الأكتر من 120 كيلومتر زي ما أشرنا. والميزة المشتركة في الصواريخ دي وغيرها من الصواريخ الحديثة المضادة للسفن هي قدرتها إنها تطير لازقة في سطح البحر، السي سكيمينج، وده بيقلل فرصة أن الرادارات المعادية تشوفها لأقصى درجة.